بابا، اثنين جاي يتعاركون قدامي، راح تجيني ضربه. اوقف، يمكن انت هاد الشفت. السلام عليكم، هلا والله، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وكم عندي games يوم فيديو جديد ادي التخفي يعني سكاي وورز، وياي اليوم هلا. منو وياي؟ مصطفى. هلا. جولدن، هلا. مصطفى هذا من قناة جولدن جيمر. اوكي. اوكي، اليوم راح نلعب تحدي التخفي، شو يسمونه؟ سكاي وورز. سكاي وورز. فيلا ندخل game ونجيكم. yep، okay. okay يا شباب، الصراحة يبدا ال game تمام. بعد كم ثانية بدا اصلا. للي ما يدري تجيب يعني، ويمكن هذا النص ما بي ماي. لقيت دير. لا يلا عادي، اذا ما لقينا نقعد نتضارب. حلو، طلعت لي helmet و poison، يمكن ما اخذه. طبعا لو ما اخذ شو اسمه الخشب احسن لي. انا ايش قلت لك؟ يا تمام، الدير موجود في كل مكان. عمي راح اتضارب هال game لين شو اسمه شو هذا. اوه. هسه سيف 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 سيف. شو تسوي؟ انا طلع لي بوتين، خرب منه. تعال شوف كم boot طلع لي. okay، خلينا ناخذ diamond؟ ديات، ايه. حلو، طلع لي سيف diamond، block gold. حظوظ. طخت يعني، عرفت شلون؟ حلو، boot خرب عني، ابغى لي chest plate. شو اسوي chest plate؟ غير هذا البسه او تجيب لي اكله يعني. ما تخفى؟ ما تخفى ال game ولك، مو ماكو هذا شو يسمونه. okay. خرب creeper، خرب انه، الله اكبر. صقاك. أوه، طلع لي diamond، لا طلع لي diamond، حلو، axe يعني لا بأس به. خلينا الخشب وخلنا الدعبل النص. وينك انت؟ هذا انت بصفي. okay، رايح للنص انا همين. اوه fuck، shit. الكاش وقعك. غلس. الله، شو طريق، راقب لي راقب لي، خاف يعني شو وينك؟ شيء موز بالنص باي الدار مال النص. شوف لك bucket مي. ادري بيك على مود طلعت. اي ايوه، يعني شفتك صارت قلت خلنا يعني. ادري مالك واحد صحيح. يلا يا شباب، game جديد ونجيكم. game ما في. اوه dirt، يمكن ماكو، لا والله اكو dirt. okay يا شباب، بس game جديد طبعا هذا اذا ما لقيت بهال game يعني اذا ما لقيت ال water يمكن راح ابدل ال skin، لان يعني كل شيء ماكو. جفاف. ماكو والله، ماكو مي، يمكن بكل المابات اعتقد ماكو مي، بس لا لا موجود يمكن. لا لا، اكو بمابات، بس ما جاي خليه. اي شنو هاي؟ انت ماكو شيء، راح ادعبل النص انا قبل. انا هم لميت ال dirt شنو؟ مالي وراح اروح. انت راح تتخفى، بينما أنا شنو؟ انا راح اتضارب، انا راح اتعارك. okay. okay. دور مشاكل. ايوه، انا دور مشاكل. ابن اوه هذا ته، لا والله يعني انت dirt مو؟ اي dirt. yep. يعني حط بمكانك هيك، يعني اكو وايد dirt يمك حتى لا تسمع. أنا وين؟ اوه fuck، مين جاني هذا؟ لك هذا مين جاي؟ okay يا شباب، هسه بدا ال game. طبعا بدلت سني لل cobblestone لانه حتى بهذا ما فهم ماكو، يعني لازم. لا لا لا. okay. موجود cobblestone، بس خلنا نوصل صوت. اي هو يعني قصدي ال water ماكو. اه. إي. بالضبط. او صدق، انا شكو دا اجمع؟ خلي اجمع خشب اطلع قبل. okay، جمع dirt ثاني. اي عمي، انت dirt سهل. قلت لك اخذ dirt، انت غير ما تعاند. قابل اثنين dirt شلون يصير؟ شو كله سلابات صدق، ماكو يعني block، عرفت شلون؟ بابا با سراويل ايش قد طلع لي؟ هاي لو اريد بالله ما يطلع لك. لك okay. ليش اجمع؟ يلا حطفر للنص. انا راح اطفر للنص بس خشب. ما اعتقد يكفي الخشب، خلينا نجيب منه خشب. طبعا طلع لي diamond ودروع، وهاي من ما ردت عليك. على ال wood والدعبل للنص. اللي ينتفني هسه بو للجنة. لا ما قاعد ببالي اصلا. لا. okay. بالي اول واحد اوصل يا انت وصلت للنص، خرب. لا انت خلينا نتخفى هناك. تعال تعال بالنص هنا. او خلص الخشب عندي بعد. هلا اسوي طريق. وصلت اعتقد، اي والله وصلت. تعال، اوه دمج يعني. وينك انت؟ انت إيه، شوف لك زاوية هيك، شوف بحيث ما حد يشوفك بيه. والله ذاك ديبني، خلينا نختلف بسرعة. من ديب؟ ها هاي انت تحط. كاين بين ولا لا؟ ما ادري ما شفتك. ايش احسن؟ كي وينك انت؟ انا خاتل الحين. لا دا اضبط الختلة مالتي. وانا سويت الشغلة تعجبك اني. اني هسه ختلت. اوه والله ما مبين. ها؟ ما مبين اني كلش. انا من بين، اوقف جاني واحد. اني مجاني واحد. اكو واحد وراي. جاي. اشوف خمسة حتى أوه. اشوف روحي. بابا انا همين مسوي شافك؟ ذاك طلع قبل اثنين بالنص. لا انا خاتل بساوي حتى اقدر ما اشوف. بابا اثنينهم وياتهم يمي. اي دابا ال name tag. هي توقف صفي ما لقوني. بس شايف احلى شيء هسه يجي فلش. إي. بابا اثنين جاي يتعاركون قدامي. راح تجيني ضربة. اوقف، يمكن انت هاد ال shift. لا، لا. لا لا مشفت. okay. بس هم وياتهم اثنين قدامي. اوه اوه fuck. قلت لك؟ كنت اني. راقب لي يشوفون. وينك انت؟ وين خاتل؟ ما حتى اشوف مكانك وين. خرب يوم ابا شو اسوي؟ خليك واحدة من فوق. لك صاي ادور عليك اني. لا لا ما اخلي ابين. هياتك مبين، هياتك هياتك. شوف ليه بس قل له هنا هو. بقى بس واحد، بقى بس واحد. هو هذا القواد كنت اني. البري. قلت لك هذا؟ ايه. يلا يلا البس تروح تعدني تروح هنا diamond. خلينا نروح اطب عليه. تعال هاي TNT. هو وين؟ هو هنا بالنص؟ مدروعة. هو بالنص؟ لا لا مو بالنص. ولا طلع لي helmet. هو عبر هنا. شوف يخاف يجيني على غفلة. تعال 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 إيه، حلو. تعال تعال اطلع اطلع اطلع. عيدك يمنا، عيدك يمنا قبل. اي هنا هنا شوف لا مالك. لا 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 لا. هاي وين كنت هنا؟ شوف ال dirt مالي. بس حلو اعتقد ضبطت. روح بقى بس plate وصير full armor. طبعا ما عليكم بالصوت ده يطلع لي دزوا رسالة بس TeamSpeak. Where are you؟ يقول where are؟ هذا الزيف. أوه، أوه، ذاك هو. خاف. ذاك هو، ذاك هو، ذاك هو. اوه ايش بعده عليك. حلو احسن حتى اجيبوه. عندي stick. ايه خل اسوي شو اسمه، لانه حتى خاف يجي. صحيح بالضبط، انا هم لا. قلت هيجي. سوي هيك شمر هاي فين ال bow حتى هذا شمره. يلا يلا اجي النص. اجي او ما عندي اسم تدري؟ اجي. شفته؟ شفته. اوه وقع الدمج، وقع الدمج. تعال على السريع. الدمج كلش الدمج. بابا قام يبني. موت موت يا ورع لقلقي. وينه؟ لا! اوه شفتك لقلقت. GG. اكتب GG. GG. يلا يا شباب نجيكم باخر game ان شاء الله ما حد يشوفني يعني. هاي نفس ال map. noob هذا. ها؟ يلا خلص، okay. اوه، هذا احمد Games noob، ليش؟ اح. شوف الشات. يلا، ما ادري، خلي راح اطلع قبل، هي مال اجمع diamond. okay، يلا، بس خليني ال dirt ثاني لاقيك. المشكلة الخريطة كلها سلابات، ما يعني cobblestone، ال stone ال block ماكو. خليه يجيب اكل. كيف stone هم شوي يفيد هذا. انا axe diamond. اوه، lag، ليش جالس عندي lag؟ lag من النت اللي يسلم علينا. لا لا لا، مو نت، بس ما ادري ايش جاي يلقلق بهذا المكان خراب. طبعا قمزت قمزر توقع فيه. اه، لقلق. يلا، انا دابني للنص. عصا عصا، ما جاي يطلع له. شنو؟ لقلقت يا اخي بنفس المكان، chest ما يفتح هذا. ابو على النت، انا خاف ابني لاني نازل فيه. نسوي، اوه، ماكو احد بالنص. خلينا نبني من والله اني ورع، ما اخذت اكل. اي لا، انا مو ماخذ اكل، بس انا عندي سيف. ايوه. خشب. واحد. انا اخاف اشيت ولاني ميت. وي وي. اوه، دعستها على نص قلب. لا بربك. والله جاني واحد ثاني طفور. وين جاك؟ لحظة. لابس خل دروع. أفتح. نص، انا بالنص. انا هم بالنص. اخ، هذا جاني واحد. مسكين. اوه، شافني شافني شافني، خرب يومه. البس درو، يلا خل البس درو ليجيني هذا. هذا ونفسيته نفسيته تاخذ ياني. اي، ادري بي. نفسيته النذر وذي ساكت هنا هذا. ادري بي، ادري شفته. انا قاعد اطفر من عندي. انت ما ختلت تشوفك. بعد ولك بعدني ما قاتل انا. لا بربك. اروح من وراي. ها، شو لابس دروع؟ سيف diamond. والله. قلت لك يا اختي، جاك واحد ثاني. راح اجلده، راح اجلده، ما يموت. طبعا diamond جاك واحد من ورا، جاك واحد من ورا، جاك واحد من ورا. هذا شفته، جلدته، بس شنو الفايدة؟ اطفور. اخذت غراضه؟ لا لا لا. يلحقني؟ جاي لهم بالغراض. بسرعة اشمر، نزل الاكل. ما لا، ما اخذ غراض، ال inventory مفول. والله خل ذاك full armor شنو؟ اي با صار full. أوه. جاي يلبس، يلا جاي يلبس، جاي يلبس، جاي يلبس. با بيش يضرب. بس okay، so وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. اشتركوا بقناتي، ورابط قناة مصطفى Golden Gamer بالوصف. طبعا قناته تهكرت، كانت فيها 2000 مشترك، فان شاء الله يعني ان شاء الله ترجع قناته، واشتركوا بقناته يعني. لايكات لايكات. ولايكات، ويلا peace.